التنمية نظمت اليوم واحد اللقاء في مدينة سلا، الهدف منه هو تقديم البوابة الوطنية للمساواة بين الجنسين النساء والرجال عبر الموقع اللي تم الانشاء ديالو اللي هو égalité.ma. هذا اللقاء نظمناه من اجل كاهداف اساسية هو تحسيس الجمعيات النسوية باهمية قضية المراة والمساواة بين الجنسين في تنمية المجتمع، ايضا التعريف بالموقع ووضع آلية لتسهيل الولوج المعلومة وتبادل المعلومات بين الجمعيات النسائية، لان لاحظنا انه كاين واحد السيادة ديال عدم تقاسم وتشارك الافكار والاخبار والانجازات اللي كيقوموا بها الجمعيات النسائية. اذا كان هذا هو الهدف ديالنا ديال اللقاء ديالنا اليوم اللي تنظم في مدينة سلا.